مثل حكاية مثلا رئيس الوزراء الإنجليزي الشهير، بل الأشهر، أشهر من رأس الحكومة في المملكة المتحدة، وينستون تشرشل. معروف تشرشل، من يجهل تشرشل؟ تشرشل في الحرب العالمية الثانية وهو منقذ بلده وأوروبا، ربما كان أكبر الرؤوس التي خطط لإنقاذ أوروبا من الطاعون النازي والفاشي. تشرشل والحرب العالمية الثانية أيها الإخوة في أوجها، حمي وطيسها، وزير متوجه بعربته بسيارته إلى وزارته، كان في اجتماع الحكومة وفي عجلة من أمره، في عجلة من أمره، وعند الإشارة المرورية جاء زبال قطع طبعا على خط المشاة، اندلق منه ما معه من زبالة في العربة الصغيرة، اندلق، فجعل الرجل يعني يعيدها إلى كيسها أو إلى إنائها أو وعائها، فعوق الوزير قليلا، يعني ربما دقيقة دقيقتين 3 دقائق. غضب الوزير، نرفز، حرب عالمية وكذا واجتماع الحكومة، نحن فاضيين للزبال هذا. وبعد أن مر قال له: حقير، إديت، كلمة واحدة فقط، حقير للزبال، مهانة، مس بعرضه. لماذا حقير؟ لأنك وزير. طبعا الزبال لا يعلم أنه وزير. لأنك وزير مثلا، أو ركب سيارة فارهة. لأنني زبال، لأنني قمت بواجبي، كان الأفضل أن أترك الزبالة في الطريق مثلا. عزت عليه نفسه في تربية تعز الإنسان، في مجتمع يكرم المواطن ولا يسمح بإهانته وإن كان من وزير أو رئيس حكومة أو حتى الملكة. هذه مجتمعات معافاة. لا تحدثني عن ماضيها ولا تحدثني عن ماضيك الآن. إذا أردت تحدثني عن واقعنا وعن واقعهم، هذا واقعهم وهذا واقعنا. إذا أردت أن تتحدث عن الماضي، نعم، ولا بد أن تتحدث عن الماضي استنجادا به في نقد الواقع وتشريحه وتجريمه ووجوب إصلاحه. هكذا يكون الحديث عن الماضي له قيمة ودلالة. بغير هيك لا نريد، سيكون مخدرا نخدر به. فهمتوا؟ أعظم أمة، أكرم أمة، أحسن. لا كنا لا نريد مع كنا هذه، نريد كيف نعود. هنا نستنجد بالماضي فقط كدواء وليس كغذاء. لا تحدثني عن ماضي 24 ساعة، لا حدثني 23 ساعة عن حاضري وساعة عن ماضي. هذا الغذاء الواقع وذاك الدواء بقدر. المهم، هذا الرجل الزبال أيها الإخوة لم يقعد عن حقه مباشرة، قدم اعتراضا عند رئيس البلدية، ورئيس البلدية مباشرة رفع الأمر إلى الحكومة. طبعا لم يقل زبال، لا، ما في ثقافة الملكة أو الملك لو درب القضية أيضا سيخب فيها ويضع، لا يجوز. هم يعلمون، هكذا تعلموا أن فتح هذا الباب خطير، سينتهي باستباحة الإنسان. إغلاق هذا الباب، بالله عليكم فكر في هذه المعادلة البسيطة. أمة يغلق فيها هذا الباب، أن يمتهن زبال من وزير ولو بكلمة، هل من الممكن هذه الأمة أيها الإخوة أن يضطرب حبل أمانها واستقرارها فتصبح كوحوش الغاب، القوي يأكل الضعيف؟ مستحيل. ثقافتهم تعصمهم من هذا، ثقافتهم لا يحبون هذا، لا يريدونه ولم يتعودوا عليه، يرونه مهانة. من يفعله هو المهين، مش الوجهة إليه الإهانة. من يفعله هو شخص غير مؤدب، مش متربي، مش ابن الناس، مش ابن أصول، مش إنسان راقي. هكذا ينظرون إليه، يجرمونه. المهم، وصلت القضية للحكومة، صدر أمر رئيس البلدية مباشرة قبل أن تقول الحكومة رأيها بأنه ممنوع أن تنقل الزبالة من أمام بيت هذا الوزير. ممنوع. مش يتعلم قيمة زبال؟ ورجيني كيف أنت كوزير تعيش حياتك من غير زبال. الناس للناس من بدو ومن حاضرة، بعض لبعض وإن لم يشعروا خدموا، كما قال أبو الطيب، طيب الله ثراه بهذا البيت، بهذه الحكمة طبعا. بعض لبعض وإن لم يشعروا خدموا، أنا أخدمك وأنت أيضا تخدمني كوزير. هكذا هذه الحياة. وفعلا أول يوم
الوزير لم يفقه الرسالة. ثاني يوم، ثالث يوم، فاحت الرائحة، بدأ الناس ينظروا إليه بغضب. هذا الوزير المعفن، يعني الناس شو هذا؟ بيت معفن، ما هذا؟ الزبالة أمام البيت. فصار يضطر كل بضعة أيام أو كل يومين ثلاثة يأخذها بنفسه. عاش الأمرين. استمرت المسألة 10 أيام. 10 أيام. وحينئذ تدخل تشرشل نفسه رئيس الحكومة، كلمه، قرعه، أنبه، قدم استقالته، قال غير مقبولة. شوف العظمة لوين، هنا العظمة. قال غير مقبولة. ولا تحدثني عن تشرشل الاستعماري وتعامله مع الآخرين في المستعمرة، هذا شيء آخر. حدثني عن تشرشل المواطن وتعامله مع المواطنين. نحن على الأقل نريد شيئا في هذا الإطار مع أنفسنا، كيف نتعامل مع أنفسنا قبل أن نكون حاملين رسالة للعالمين ونتبجح بأستاذية الدنيا. لا، مع أنفسنا، حتى يعني لا نشوش على الاستشهاد أيضا بما يستشهد به دائما. يقول لك طب شوف جنبه الاستعماري، موضوع آخر. شوف جنبه المواطني، كيف يعامل المواطنين. قال له الاستقالة غير مقبولة. لماذا؟ قال لأنك أهنته في العلن أمام الناس، وأهنته وأنت وزير، لابد أن تعتذر إليه علنيا وأنت وزير، وبعد أن تعرب عن هذا الاعتذار قدم استقالتك وهي مقبولة. وبالفعل شيء مبكي أقسم بالله، اعتذر له علنيا في وسائل الإعلام العامة. قال أقدم اعتذاري للسيد الذي أهنته بالكلمة النابية القبيحة مني. تنفس الصعداء المجتمع البريطاني. تشرشل قال الآن الاستقالة مقبولة، استقل، لا تصلح أن تكون وزيرا. إيه العظمة هذه؟ لا، هذه العظمة أيضا عشنا أمثالها بفضل الله تبارك وتعالى. أي والله، كلنا نعرف قصة اضرب ابن الأكرمين رئيس مصر، اضربه كما ضربك يا قبط يا مستضعف يا مسكين، اضربه. ومش هيك بس، حديث أنس أعطاه الدرة وبعدين قال طبعا ضربه يقول أنس وكنا نتمنى أن يزيد. شوف عظمة الصحابة أيضا، ما قالوش يا عمر إيش هذا يا عمر، لا حول ولا قوة إلا بالله، تمكن قبطيا كافرا مشركا مثلثا من مسلم من ابن عمرو بن العاص، يا الله، ذل لحق بالإسلام المسلمين باسم العدالة. أبدا أبدا، كلهم عندهم نفسية عمر. أيوة، متى استعبدتم الناس وقد ولدتهم أمهاتهم أحرارا. قال ضربه وإنا لنشتهي أن يزيده. علموا الأدب، علموا أنه يتصرف كعبد، كمواطن صالح، مش متأله على الناس بسلطان أبيه وسلطان دينه. لا، عمر تجاوز كمان بعدل، قال له خذها، قال أجلها على صلعة أبي، اضرب عمرو بن العاص على رأسه كله، لأنه إنما ضربك بسلطان أبيه. قال لا يا أمير المؤمنين، اعفيني من هذه. قال أنت وذاك، والله لو أردت ما حلنا بينك وبين ذاك. عمر قال له والله، قال له. جبل ابن الأيهم أمير غسان، تعرفون غسان عاد من أكبر القبائل النصرانية العربية على الإطلاق، أميرها جبل ابن الأيهم، يأتي يحج، أسلم طبعا، جبل دخل الإسلام وأسلم، واستبشر المسلمون بإسلامه خيرا كثيرا. أمير غسان شيء عظيم هذا، يسلم بإسلامه الألوف. وجاء إلى مكة وبينه يطوف أعرابي من المسلمين الغلابة هكذا عن غير تعمد، داس على طرف إزاره، تعثر قليلا فقام مغضبا وصكه على وجهه. الأعرابي طبعا كما يقال أيضا مش بس في تشرشل وكذا والعربة، لم يسكت عن حقه. لا، لماذا؟ أنا مواطن في دولة الإسلام. معنى دولة الإسلام ليس كما أفهمون الدولة بتقطع اليدين وبترجم البشر، لا، دولة الإسلام رقم واحد، مش بتقطع وبتذبح، لا، رقم واحد، التي توفر لك كل كرامتك، منتهى الكرامة والإعزاز لك كإنسان، مسلما كنت أم غير مسلم. واضح؟ فذهب إلى عمر قال ما في، هيتوني بجبلة لاستبشرنا بإسلام وكرمناه وأهلا وسهلا وهو كريم قومي، تعال يا جبل سيصكك. يا أمير المؤمنين أتقيده مني وأنا من أنا وهو سوقا؟ قال له أنا سيد
سيد غسان قال له: أنا ملك، شبه ملك، وهذا سوقه من الرعية هذا. قال له: هيهات يا جبل. قال له: هيهات، مسكين أنت. قال له: أنت عايش بالإنيرشيا، بالقصور الذاتي، عايش مبادئ بيزنطة وجاهلية العرب قبل إيه؟ قبل ما يبزغ النور المحمدي على العالم، قبل ما تسعد البشرية بهذه الدورة، أسعد دورة في حياتي. قال له: هيهات يا جبل، قد سوى الإسلام بينكم. قال له: قيمك انتهت، هذه منسوخة. الرجل تحيل على عمر بطريقة وفر والتحق بقيصر، قيصر بيزنطة، وعاد إلى نصرانيته. يحكى أنه كان بعد ذلك يبكي على نفسه لأنه ترك الإسلام، ويقول الأبيات المشهورة اللي مطلعها: تنصرت الأشراف من عار لطمة، إلى آخر الأبيات حتى لا نطول. هذا الإسلام، وهذه كرامة الإسلام، وهذه كرامة الإنسان في الإسلام.